हमारे लिए बड़ी खुशकिस्मती की बात है कि शेख महमूद आशूर जो हमारे मिस्री बड़े ही मारूफ़ कारी हैं, वो माशाअल्लाह तशरीफ़ ला चुके हैं। तमाम अहबाब से गुजारिश है कि जो बाहर बैठे हैं, जो दाएं बाएं हैं, या जो इस बात का इंतज़ार कर रहे थे कि शेख साहब कब आते हैं, तो वो तशरीफ़ ला चुके हैं और आपके सामने अल्हम्दुलिल्लाह जलवा फ़रोज़ हैं। अहबाब अंदर तशरीफ़ ले आएँ। और ये हमारे लिए खुशकिस्मती है कि ये उस जगह से तशरीफ़ लाए हैं जहाँ अल्लाह ने अपने अम्बिया को भेजा, औलिया को भेजा, और जहाँ पर सहाबा किराम ने जाकर फतूहात की। और आज ये अल्हम्दुलिल्लाह कुछ अर्सा से पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ मुकामात पर इनकी तिलावतें हो रही हैं। शेख का आने पर शुक्रिया भी अदा करता हूँ। अल्आन अदु फ़ज़ीलतुश शेख ज़ीनतुल क़ुर्रा शेख मोहम्मद महमूद आशूर अल मिस्री फल्यतफ़द्दल लितिलावतिल क़ुरआन फल्यफ़रह क़ुलूबुना बितिलावतिल क़ुरआन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला हबीबिका मुहम्मद। ओके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها يبغون عنها حولا. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى قل إنما أنا بشر مثلكم قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك
أحدا بسم الله الرحمن الرحيم فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان
فاكهة فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لعبرة لمن يخشى إن في ذلك لعبرة إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها
أخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك صدق الله العظيم. الصوت ليس جيد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. ما شاء الله أحسنت. إنه غفور شكور. سبحان الله. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. أحسنت. ما شاء الله. حياك الله. إن الله بعباده لخبير بصير.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. حياك الله شيخ. ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وقالوا الحمد لله. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها صدق الله العظيم.